السلام عليكم. سمعت عن حاجة اسمها العلاج بالتأمل، العلاج بالريكي، العلاج بالطاقة؟ سمعت عن حاجة اسمها قانون الجذب؟ لو سمعت عن الحاجات دي أنصحك تقرأ كتاب الإلحاد الروحي. رابط الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو. هذا الكتاب يكشف هذه الأمور. قانون الجذب يقول لك أنت تظبط ذبذبتك على ذبذبة ما تريد من الكون فيأتيك. تطلب ما تريد من الكون والكون يلبي طلبك. نعوذ بالله من الكفر. طبعا كفر بواح، لكن الأول خلونا نفند هذا الأمر علميا وفيزيائيا. هل في حاجة اسمها قانون جذب في الطبيعة؟ قانون الجذب به 3 أخطاء فيزيائية فادحة. الخطأ الأول: قانون الجذب ليس بقانون وليس بنظرية ولا حتى فرضية. قانون الجذب مجرد توهم لا أكثر. مفيش حاجة في الفيزياء ولا في العلم التجريبي اسمها قانون الجذب. هذه تسمية كاذبة تتمحك بالعلم. يقول لك قانون، من أين لكم بهذه التسمية؟ ومن أين لكم بوصفها أنها قانون؟ الخطأ الثاني: الفيزياء والعلم دايما بيشرحوا بعكس ما يقول هذا القانون، قانون الجذب. في الفيزياء حين تهتز المادة فإنها لا يمكن أن تهتز إلا وفقا لتردد محدد. يعتمد هذا التردد على كتلة المادة وعلى مرونتها، وليس لك أن تزيد الاهتزاز أو تنقصه إلا وفق قوانين فيزيائية، زي مثلا إنك تغير كتلة المادة. فالترددات الخاصة بأي مادة تقاس فقط وفق قوانين فيزيائية، ولا تستطيع أن تلعب في معدل التردد إلا بتغيير الكتلة مثلا. ففكرة ضبط الذبذبة التي يصورها دعاة قانون الجذب وإنك ممكن تزودها أو تغيرها أو تعدلها هي فكرة خرافية علميا، بمعنى أدق هي تهريج. الخطأ الثالث: جسم الإنسان ليست له كتلة معتبرة تستطيع أن تجذب أي شيء أصلا. فالأفكار ال3 التي يقوم عليها قانون الجذب كلها هراء في هراء. فلا يوجد ما يعرف بالجذب من خلال الذبذبة. هذا دجل فيزيائي. والأعجب من كل ما سبق أن شحنة الإنسان الكلية متعادلة، فلا هو يجذب شيئا ولا يطرد شيئا. والأعجب من كل ما سبق أن شحنة الإنسان الكلية متعادلة، فلا هو يجذب شيئا ولا يطرد شيئا. فلا الذبذبات ولا الاهتزازات تجذب شيئا، ولا كتلة الإنسان تسمح بأن تكون له خاصية الجذب. وفوق كل هذا والأهم من كل هذا أن شحنة الإنسان الكلية متعادلة، فلا هو يجذب ولا يطرد. الله! يعني التفكير والنية والتركيز الشعوري، كل الحاجات دي لا تؤثر في العالم المادي ولا تجذب أي شيء؟ الجواب نعم، لا تفعل أي شيء. بل وخذ المفاجأة: عملوا بحث علمي على تأثير النية على العالم المادي من حولنا، تأثير التركيز الشعوري والخيال والتفكير على العالم من حولك. أجرى علماء جامعة كورنيل الشهيرة تجربة في هذا الموضوع، موضوع ارتباط النية والتفكير والخيال بإحداث تغيرات مادية. وتبين أن هذه الفكرة مجرد وهم. النية والتركيز والخيال لا تؤثر على المادة. ففكرة أن الواقع يتشكل مما تركز عليه كما يدعي دعاة قانون الجذب هذا وهم. خذها قاعدة: واقعك يتشكل مما تركز عليه. واقعك يتشكل مما تركز عليه. للأسف ما زال البعض يصدق هذا الهراء. مجلة لايف ساينس العلمية صنفت قانون الجذب كأحد العلوم الزائفة، علم زائف المنتشرة في الثقافة الشعبية. قانون الجذب علميا هو علم زائف، هو تهريج.
لكن الخطير فعلا في قانون الجذب، الخطير في هذه الفكرة فكرة قانون الجذب والطلب من الكون، وأنك تستطيع أن تخلق أقدارك بيدك. الخطير في هذه الفكرة أنها تدمر أصول عقيدتك الإسلامية دون أن تدري. الطلب من الكون إن لم يكن كفرا أكبر فليس في الوجود كفر. الطلب من الكون إن لم يكن كفرا أكبر فليس في الوجود كفر. قال ربنا سبحانه: فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. فأن تجعل لله ندا ثم تطلب منه فهذه هي العقيدة الكفرية التي أتى كل الأنبياء لمجاهدتها. طيب لو واحد قال لك قانون الجذب ده بس من باب الأخذ بالأسباب، كل شيء في الكون بإذن الله، لكن نحن فقط نأخذ بالأسباب، ما هو يمكن قانون الجذب من جملة الأسباب التي أودعها الله في الكون؟ والجواب ببساطة: الله عز وجل قدر الأسباب المشروعة والتي يجوز الأخذ بها. والأسباب المشروعة على صنفين: أسباب شرعية نص عليها الشارع، وأسباب قدرية من جملة النواميس التي سخرها الله لعباده. أسباب قدرية زي الدواء، فشرب الدواء من جملة الأسباب التي سخرها الله لعباده، شرب الدواء من باب الأخذ بالأسباب. أما غير ذلك من الأسباب التي لم يجزها الشرع نصا ولا قدرا فالأخذ بها من الشرك. فالله عز وجل لم يخبر أن ضبط الذبذبة يجذب خيرا أو يدفع ضرا، والعلم بيقول لك أن هذه شعوذة وليست من جملة الأسباب المادية، وبهذا يصبح قانون الجذب ليس من جملة الأسباب الشرعية ولا من جملة الأسباب القدرية. فأنت يا من تؤمن بقانون الجذب، إذا اعتقدت أن قانون الجذب ينفع ويضر بذاته، يجلب لك الخير ويرفع عنك الضر بذاته، فهذا كفر أكبر، سلمنا الله وإياكم من الكفر. أما لو اعتقدت أن قانون الجذب هو فقط من جملة الأسباب التي قدرها الله في الكون، فهذا اسمه شرك الأسباب، لأنه لم يثبت أنه من الأسباب لا الشرعية ولا القدرية. يعني المؤمن بقانون الجذب واقع بين شرك أكبر وشرك الأسباب، ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض، ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. المصيبة العقدية الثانية في قانون الجذب أن المؤمن بقانون الجذب يتخيل أنه يستطيع أن يخلق أقداره بيده. ومذهب أهل السنة والجماعة أن الله خلق كل شيء وكتب كل شيء وعلم كل شيء وقدر كل شيء، وأن الله خلق أفعال العباد، وما شاء كان وما لم يشأ لم يكن. هذه عقيدة أهل السنة والجماعة. لكن قانون الجذب بيقول لك أنك تستطيع أن تخلق أقدارك بيدك، تخلق أقدارك بنفسك. وهذه عقيدة فرقة ضالة قديمة اسمها فرقة القدرية. هذه الفرقة تقول أن العباد يخلقون أقدارهم بأنفسهم. المدهش أن قانون الجذب أخطر من فرقة القدرية، لأن قانون الجذب لا يقول أن الإنسان يخلق أقدار نفسه فقط، بل ويخلق أقدار الوجود كله من حوله. يعتقدون أن تركيزك وتأملك وضبط ذبذبتك تستطيع بهم أن تغير الكون من حولك، عياذا بالله من الضلال. يعني فعلا الكون بيقدر ان هو ينفذ الحاجات اللي احنا بنحلم بيها ونتخيل بيها؟ أيوة. ولا ده بس فكرة عندنا؟ لا لا لا، ده بالحرف بيبدأ ياخد الداتا اللي في خيالك يجري ينفذها. هقول كلمة كده يا ريت كل حد بيتفرج عليا يحفرها، انا هبص لكم اهو. الخيال بيحرك الكون. ارجع لنا بقى. الخيال بيحرك الكون. الخيال بيحرك الكون. ده فرقة القدرية طلعوا غلابة. تأثير الخيال وضبط الذبذبة على العالم من حولك
كما قلنا في تجربة جامعة كورنيل طلع هلس علمي، لكن للأسف ما زال هناك من يصدق هذه الخرافات. الخيال بيحرك الكون. وبالإضافة لتجربة جامعة كورنيل، قبل سنوات نشرت مجلة الساينتيفيك أمريكان نشرت مقالا تؤكد فيه أن قانون الجذب وضبط الذبذبة وتأثير الخيال مجرد خرافات ودجل جديد، ورابط هذا المقال في وصف الفيديو. والمصيبة مؤخرا بعض الجمعيات في بلادنا الإسلامية بلاد التوحيد أصبحت تستضيف رؤوس هذا الدجل في العالم. يعني مش كفاية اللي عندنا، كمان بقينا بنستورد من بره. طيب هذه الأفكار المجنونة ما مصدرها؟ ما مصدر هذا الدجل؟ مصدر هذا الدجل تأثير الجذب وضبط الذبذبة وأنك تستطيع أن تخلق أقدارك بيدك. مصدر هذا الدجل في الأصل من أتباع ديانات الإلحاد الروحي، البوذيين والهندوسيين والطاويين. أتباع هذه الديانات هم مصدر كل هذه الخرافات التي انتشرت في الشرق والغرب. فهذه الديانات الهندوسية والبوذية والطاوية، هذه الديانات تقوم على فكرة وحدة الوجود، أن الإله يحل في الموجودات، تعالى الله عن هذا الكفر، وإنك بتقدر تغير الأقدار حرفيا، وإنك حاجة عظيمة خالص، ما الإله بيحل فيك وممكن تعمل أي شيء. خرافة وحدة الوجود هي مصدر كل هذا الهراء. وأنا فندت قبل ذلك هذه الخرافة، خرافة وحدة الوجود، في حلقة مستقلة. رابط هذه الحلقة في تاني رابط في وصف الفيديو. المهم أن هذه الخرافة هي مصدر كل هذا الدجل. فتجد كتابا مثل كتاب السر اللي هو أشهر كتاب في قانون الجذب. تجد مؤلفة هذا الكتاب روندا بيرن بتقول في الكتاب بالحرف You are God in a physical body، أنت إله في جسد مادي. طبعا في ترجمة الكتاب العربية حذفوا هذه الأمور حتى يضحكوا على القارئ ويقوموا بتمرير الكفريات في قانون الجذب دون أن تدري. ففكرة وحدة الوجود وأنك تستطيع أن تغير الأقدار وإنك بضبطك للذبذبة تجيب اللي انت عايزه، هذا كفر أكبر وهلس علمي ويخالف بديهيات إسلامية مستقرة، مثل أن الإنسان خلق ضعيفا. قال ربنا سبحانه وخلق الإنسان ضعيفا. فالإنسان لا يستطيع أن يغير شيئا من أقدار الله، فقط أنت مطالب بالأخذ بالأسباب، أسباب النجاة في الدين والدنيا. أما النتائج فالله عز وجل يقدر ما يشاء. قال ربنا سبحانه ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. أيضا من البديهيات الإسلامية المستقرة أن المصائب في حياة الإنسان ليس مصدرها أنه لم يضبط خياله، أو أنه لم يضبط ذبذبته، أو أنه لم يقم برفع الطاقة الإيجابية في بيته، ولا أي شيء من هذا الهراء. فالأنبياء ابتلوا، بل وهم أشد الناس بلاء. ما يحصل للإنسان من مصائب لأنه مكلف. هذا أصل من أصول الإسلام. قال الله عز وجل ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. فنحن لن نكون أسياد مصائرنا، فالتسليم لله ولأقدار الله هو نهاية المصير الإنساني سواء شئنا أم أبينا. هذه عقيدتنا. من أصول عقيدتنا التسليم لقضاء الله وقدره، وتؤمن بالقدر خيره وشره. والإنسان بطبيعته لا يعرف على وجه اليقين ما ينفعه ولا ما يضره، لذلك شرعت الاستخارة، وفيها أن تقول واقدر لي الخير حيث كان ثم ردني به. ومن لم يؤمن بالقضاء والقدر وأن أقدار الله حق فهو من أهل النار. قال النبي صلى الله عليه وسلم لو أنفقت مثل أحد ذهبا في سبيل الله ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر وتعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وأن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، ولو مت على غير هذا لدخلت النار. هذه أصول ديننا. فهل نترك ديننا وعقيدتنا من أجل هلوسات وثنية
وشعوذات. قبل ما أختم عاوز أتكلم عن نقطة الطاقة، وهل هناك طاقة إيجابية وطاقة سلبية؟ المرة الجاية هنعمل حاجة قوية جدا في التجربة، هتبقى رائعة، بس أنا مش عايز أعملها عشان بس هتبقى يعني هتدخل طاقة جديدة فهتأثر أكتر. هيدخل طاقة جديدة وخايف علينا، يا ترى هيعمل إيه؟ أنا هعمل إيدي كده، حاول تركز على إيدي وبعدين ركز عليها وبص عليها بعينيك، وبعدين غمض عينك وحافظ على التركيز على الإيد بخيالك بوعيك. اللي انت بتعمله ده رعب، كفاية كده بجد. موضوع الطاقة الإيجابية والطاقة السلبية، مفيش حاجة في الفيزياء اسمها طاقة سلبية وطاقة إيجابية. الطاقة السالبة والطاقة الموجبة في الفيزياء لا علاقة لها بالسلبية والإيجابية عند دعاة قانون الجذب. السالب والموجب في الفيزياء هذا تقسيم افتراضي. فلو قلنا إن أيونات س أيونات موجبة وأيونات صاد أيونات سالبة، فهذا تقسيم افتراضي لتسهيل المعادلة لا أكثر. ولو عكسنا هذا الأمر وقلنا إن أيونات س هي اللي سالبة وأيونات صاد هي الموجبة، فلا إشكال، فالأمر افتراضي فقط للتمييز وحتى تنضبط المعادلة الفيزيائية. لكن هنا أتى مشعوذو العلاج بالطاقة وقانون الجذب وأخذوا مصطلحات السالب والموجب لكن بمعناها الحرفي، وقال لك الفكر السيء بيطلق طاقة سلبية، والفكر الجيد أو النافع أو السلمي بيطلق طاقة إيجابية. منذ متى والفكر يطلق طاقات؟ وكيف قمتم بتحديدها؟ ووفق أي تقسيم قلتم أن هذه سلبية وهذه إيجابية؟ للأسف دائما دعاة قانون الجذب يلفقون العلم، بيستخدموا كلمة سالب وموجب في الفيزياء ويقول لك أهو العلم بيتكلم عن السلبية والإيجابية. لا، ولازم كمان يحط لك حتة دينية حتى يصدقه الناس، يقول لك المسجد به طاقة إيجابية. دور العبادة متعادلة الشحنة، لا تفرز طاقة سالبة ولا طاقة موجبة، والأماكن متعادلة الشحنة، لا يوجد مكان ممتلئ بالطاقة الإيجابية ولا مكان ممتلئ بالطاقة السلبية. البشر أيضا متعادل الشحنة، مفيش حاجة اسمها فلان ده ممتلئ طاقة سلبية، مفيش هذا الكلام. وحتى كلمة شحنة في الفيزياء ليس لها علاقة بالسلبية والإيجابية كما قلنا، فهذه مصطلحات لفظية لسير المعادلة الرياضية، فبلاش هبد الله يكرمكم. وفي الأخير ندعو بالدعاء الذي كان يدعو به النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا، لا تكلنا إلى ذبذبات ولا إلى طاقة كونية ولا إلى تخيلات وهمية، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، آمين آمين. في كتاب اسمه الإلحاد الروحي، هذا الكتاب يناقش هذه القضايا: قانون الجذب والإسقاط النجمي والتنويم المغناطيسي والعلاج بالطاقة والميكروبيوتيك واليوجا والعلاج بالريكي وكل هذه الهراءات والخزعبلات. رابط هذا الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو. الكتاب يفند كل هذه الهراءات علميا ويبين خطورة هذه الممارسات على جناب التوحيد وجنايته على نعمة العقل. انشروا هذا الكتاب بارك الله فيكم على مواقع التواصل، لعل الله ينفع به ويكتب لنا ولكم الأجر، آمين. أشكركم على حسن الاستماع، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم.